هذه حبة الرز اللي تقوسها بالمتر. من أكثر أسباب نجاح الرز البشاور اللي هي النار العالية. عندنا الرز منقوع بموية حارة تقريبا 35 دقيقة على قدر وسيع على نار عالية مرة، نخلي حبات الرز تراقص وما نهدي النار حتى نشوف الرز شرب أغلب الموية علشان يطلع الرز نثري، ونسكره من 20 دقيقة ل 25 دقيقة. بعد ما نحط القصدير يطلع لنا بالشكل هذا، حبات نثرية ورز مستوي استواء كامل وحبة طويلة. وهذا نهاية طبخنا. هذه الدجاجة حمرناه بالفرن بعد ما طبخناه 20 دقيقة على نار هادية بالكاتم. إذا وصل المقطع 100 لايك راح أشرح طريقة تحمير الدجاجة هذه. وعلينا وعليكم بالعافية.